السلام عليكم الاخوان، معكم مغلي. الاخوان بغيت نشارك معكم هذا الاختراع البسيط. هذا الاختراع هو جهاز انذار للزلازل، الله يحفظ. يعني فوقاش ما تحرك الارض واحد شويه، هذا الجهاز غيعلمك باش تخرج على برا، باش الدار ما تريبش عليك. كما كتشوفوا الاخوان، هذا الجهاز كيخدم مع الفيبراسيون، يعني منين غادي تهز الدار، يعني منين غيتحرك الحيط ديال الدار، هذا الجهاز غيعلمك باش تخرج على برا بحال هذا الشكل. غادي نحرك طبله كما كتشوفوا، غادي نحرك طبله، فهو الجهاز خدام. يعني هنايا خصنا نخويو الدار باش الدار ما تريبش علينا. الاخوان قبل ما نعطيكم الشيمه ونعطيكم المكونات اللي استعملت باش صنعت هذا الجهاز انذار، بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش هذا الفيديو يوصل ناس اخرين باش حتى هما يستافدوا. وما تنساوش تفعلوا ذاك الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، وحتى الصفحه ديالي ديروا متابعه باش يبقى يوصلكم الجديد. كثرونا في لي لايك ولي كومونتير. غادي نبدا. كما قلت لكم الاخوان، ملي غيتحرك الدار او الحيط الجهاز غادي يخدم بحال هذا الشكل. دابا غادي نحرك الطبله كما كتشوفوا، هو خدام. الكونتاكت اللي كتشوفوا راه مجرد انبوب بحال هذا، يعني مجرد انبوب بحال هذا ديال الانوكس او ديال الحديد او ديال الالومنيوم كما كان. وفيه هاد النبليه، جبت واحد النبليه كما كتشوفوا، سوديت فيها هاد السلك ديال البوبيناج. السلك ديال البوبيناج لا سيكسيو رقيق بحال هذا، سلك مرن يعني سفل. كما كتشوفوا معايا هنايا في هاد النبليه سوديت فيها هاد السلك، وغادي تهبطوها في هذا الانبوب بحال هذا الشكل. غادي تهبطوها في هذا الانبوب، يعني لاكس، غادي تكون لاكس في الوسط. وحاولوا تسرحوا هذا السلك ديال البوبيناج، وغادي تهبطوا هذا النبليه في الوسط. من بعد غادي تخرجوا هذا الكابل ديال البوبيناج، هو راه رقيق حساس بزاف، غادي يتقطع. وبطبيعه الحال غادي تقولوا هنايا باش هذا السلك ديال البوبيناج ما يتقطعش، غادي تراكورديو معاه واحد الكابل بحال هذا مع ديال البوبيناج، وتكوليو باش هذا الكابل ما يتقطعش. كما كتشوفوا في كابل اخر، ها هو في هذا الهيكل. الكابل الاخر غادي تسوديوه هنايا في هذا الهيكل المعدني، سواء ديال الالومنيوم او ديال الحديد او ديال الانوكس كما كان. يعني غادي تسوديوه هنا بالرصاص بفراسودي كابل اخر. هنايا غادي تخرجوا جوج ديال لي كابل بحال هذا الشكل. كما كتشوفوا غادي تخرجوا واحد جوج ديال لي كابل بحال هذا الشكل. كما كتشوفوا عندي هنايا في النوتر دخلت في هذا السلك ديال البوبينه اللي داخل اللي فيه النبليه، وهذا ديال الهيكل خرج مشى للA1، مشى للA1 ديال الكونتاكتور. الادو ديال الكونتاكتور خرجت مشات لهذا الشارجور. كما كتشوفوا مشات لهذا الشارجور ديال 12 فولت. نتوما منين غادي نعطيكم الشيمه ما غاديش ديروا هذا الشارجور ديال 12 فولت. علاش؟ حيت انا هذا المؤشر هذا وهذا لي لومب خدامين غير 12 فولت. نتوما الا جبتوا بولات ديال 220 وجبتوا هذا المؤشر ديال 220 فولت بحال هذا اللي كتشوفوا في الصوره، هذا المؤشر راه هو هذا الفولت متر خدام 220، يعني ما غاديش تحققوا هذا الشارجور نهائيا. دابا الاخوان غادي ندوزوا للشيمه، غادي نشرح لكم الشيمه. كما كتشوفوا الاخوان، الانبوب اللي قلت لكم راه هو هذا هو الانبوب، والنبليه هي هذه، وداك السلك الرقيق ديال البوبيناج راه هو هذا، وهذا اللي غيكون في هذا الهيكل المعدني. يعني غادي تسوديو واحد الكابل في هذا الهيكل، في هذا الانبوب على برا، راه هو هذا الهيكل المعدني. غادي تعطيو له نوتر، يعني الكابل تعطيو النوتر. هاد النبليه الكابل اللي خارج منها غادي ديوها للA1. هاد الكابلي غادي ديوه للA1 ديال النبليه، غادي ديوه للA1 ديال الكونتاكتور، البورنيه ديال الكونتاكتور، يعني لونطري ديال البوبينه. السورتي ديال البوبينه اللي هي الA2 غادي تخرجوها وتديوها لافاز لافاز. من بعد هاد الكونتاكتور بطبيعه الحال فيه دو كونتاكت، فيه جوج ديال لي كونتاكت محلولين، عندي K1 وعندي K2. الK1 غادي تسد، يعني منين غادي تكون حركه، منين غادي تحرك هاد الكابتور، يعني هاد الكونتاكت من غادي يتحرك، ديك النبليه غادي تقيس في هاد الهيكل المعدني. من غادي تقيس في هاد الهيكل المعدني، النوتر غادي دوز، يعني لو كورو غادي يدوز منها مع النبليه وغادي يمشي للA1. هنايا غادي تاكسيتا البوبينه، من بعد غادي تسد ليه هاد جوج ديال لي كونتاكت. الكونتاكت الاول غادي يفوت له يدوز لو كورو لهاد المؤشر اللي كتشوفوا في الصوره ديال 220 فولت، يعني الفولت متر، غيعطينا واحد السينيال. من بعد معاه جوج ديال لي لومب ال1 والL2، معاه جوج ديال لي لومب مع المؤشر باراليل. هنا غادي يشعلوا هاد جوج ديال لي لومب، هما هادو اللي كتشوفوا مع المؤشر. الكونتاكت الزاوج الا بغيتو تخدموا لاسيران، يعني تخدموا لاسيران وي بحال اللي كاينه في البانكات، ديك لاسيران غيعطينا واحد الصوت قوي، يعني واخا كنتو ناعسين غادي تفيقوا. هذه هي الشيمه الاخوان. كما كتشوفوا معايا هنايا، يعني ملي كنحرك هاد الكابتور، كما كتشوفوا منين راه يتحرك، ها هو منين كنحطو كما كتشوفوا معايا. يعني هنايا منين غنحرك طبله كما كتشوفوا، كما كتشوفوا هنا هزه ارضيه، الله يحفظ. يعني هاد الهزه الارضيه، يعني هاد كما كتشوفوا في هاد الرولي كيصدر منه هاد الصوت، هاد الكونتاكتور وهاد المؤشر. وإلا بغيتو تزيدوا لاسيران
الا بغيتوا تزيدوا لاسيران، يعني راه كاين هنا دو كونتاكت، غادي تزيدوا واحد لاسيران اللي غادي تبقى تغوت بالجهد، غادي تفيقكم من النعاس باش تخويو الدار، باش الدار ما تريبش عليكم. الاخوان هذا هو لا فيديو ديالنا كما كتشوفوا، هذا هو لا فيديو ديالنا كما كتشوفوا معاه هزه ارضيه، وهذا المونتاج كيخدم. هذا جهاز انذار للزلازل كما كتشوفوا فوقاش ما غادي تحرك الارض واحد شويه، هذا الجهاز غيعلمك باش تخوي الدار، باش الدار ما تطيحش عليك. الاخوان ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باش هذا الفيديو يوصل لناس اخرين باش حتى هما يستافدوا، وما تنساوش تفعلوا ذاك الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، كثروا لنا في لي لايك ولي كومونتير، حتى الصفحه ديالي ديروا متابعه باش يبقى يوصلكم الجديد. كان معكم مغلي الكتريكال وشكرا لكم.